السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین کرام، آج کل جادو اور جنات کا فتنہ جو ہے وہ سر اٹھا رہا ہے۔ ہر بندہ کسی نہ کسی پہلو سے اس مرض کا شکار نظر آتا ہے۔ اکابرین امہ نے اس مقصد کے لیے منزل کا کثرت سے اہتمام فرمایا ہے۔ آپ میں سے جو اصحاب اپنے آپ کو اس حوالے سے کسی بھی طرح سے متاثرہ سمجھتے ہیں، وہ یہ 15 منٹ کی تلاوت آنکھیں بند کر کے توجہ سے سنیں گے تو انشاءاللہ العزیز ان کو خود ہی ان 15 منٹ میں پتہ چل جائے گا کہ کیا واقعی وہ اس مرض کا شکار ہیں یا ان کے توہمات ہیں۔ آپ آنکھیں بند کریں اور متوجہ ہو کے یہ 15 منٹ کی تلاوت سنیں۔ اس سے پہلے ایک مرتبہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ اب آپ آنکھیں بند کریں گے اور متوجہ ہو کر سنیں گے۔ انشاءاللہ العزیز 15 منٹ بعد آپ خود تشخیص کر چکے ہوں گے کہ آپ کو کیا مسئلہ ہے، کس مسئلے کی وجہ سے آپ پریشان رہتے ہیں۔ آنکھیں بند کر لیں اور توجہ سے سنیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انت ربی لا الہ الا انت علیک توکلت وانت رب العرش الکریم۔ ما شاء اللہ کان وما لم یشأ لم یکن ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ اعلم ان اللہ علی كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما۔ اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد وإیاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناہم ينفقون، والذین یؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة
ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المفسدين فانصرنا على القوم الساحرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت بردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي وولدي لا أشرك به شيئا الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر وأعز وأجل وأعظم مما أخاف وأحذر عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل جبار عنيد فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين بسم الله شافي بسم الله كافي بسم الله معافي بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين بسم الله ربي الله وحسبي الله توكلت على الله واعتصمت بالله وفوضت أمري إلى الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله
صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن بطش ربك لشديد بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صم بكم عمي فهم لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يسمعون. صم بكم عمي فهم لا يتكلمون. بسم الله القادر القاهر القوي الكافي. أعوذ بك من شر عدو. إنا كفيناك المستهزئين. اللهم رب أني مغلوب فانتصر. اللهم رب أني مغلوب فانتصر. اللهم رب أني مغلوب فانتصر. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. آپ بھی درود شریف پڑھ کے آنکھیں کھول لیں اور اپنے ہاتھوں پر دم کر کے اپنے چہرے پر اور اپنے دل پر پھیر لیں، اور اس کے بعد تجزیہ کریں کہ آپ کو منزل کے دوران یعنی تلاوت کے دوران آپ کے محسوسات کیا تھے۔ اگر تو آپ کا سر چکرایا ہے تو آپ جادو کے مریض ہیں۔ اگر آپ کے جسم پر وزن پڑا ہے، بھاری پن محسوس ہوا ہے، کندھے وزنی ہو گئے ہیں، تو آپ شیاطین جنات سے متاثر ہیں۔ اور اگر آپ کا دل دھڑکا ہے یا جسم سن ہوا ہے تب بھی آپ جادو کے متاثرہ ہیں۔ اور اگر تلاوت سنتے ہوئے دقت ہوئی ہے اور یہ محسوس کیا ہے کہ یہ تلاوت نہ سنی جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شدید ترین آپ پر اثرات ہیں، اور آپ اگر اس سے نکلنا چاہتے ہیں تو 7 روز تک اس کو روزانہ 7 مرتبہ اس تلاوت کو سن لیا کریں۔ انشاءاللہ العزیز 7 دن بعد آپ مکمل طور پر اس بیماری سے، اس تکلیف سے چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔